ده مين اللي بيخبط؟ مين؟ يعني احنا بس كنا نعلق فوانيس، فعايزين بس يعني 10 جنيه بس نعلق بيها فوانيس هنا في الدور. انت عايز 10 جنيه بس؟ ثواني وتكون عندك. انت قلت لي عايز 10 جنيه صح؟ كام كده؟ ماشي اتفضل خد كده. ماشي شكرا. ايه ده بس دول 20، انا قلت لك عايز 10. يا ابني خليهم ليك يا ابني عادي، خلي ال 10 جنيه دي ليك وكل سنه وانت طيب. انا عايز 10 بس كده، مش عايز 20. طب انا عايز 10 بس، مش عايز 20، خد كده. عايز 10. لا لا اسمع مني، لا خليهم ليك، ما تاخدش حاجه من حد. ايه يا ابني انا وانت بتشحت؟ خد خليهم يلا ليك بقى. لا مش هينفع كده يا عم، والله مش هينفع. مش هينفع، انا عايز 10 بس عشان انا فوانيس. لا مش هينفع، معلش مش هينفع، عايز 10 بس. يا ابني هي 10 جنيه ليك و10 جنيه بتاع الفانوس. تجنني ليه؟ لا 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 شكرا لا شكرا. طب انا اتقلت ال 10 جنيه 20 جنيه. خد امسك. انت قلت لي عايز 10 صح؟ اه. ولا 10 ولا 20 جنيه، يلا يا امشي يلا. ايه يا ابني، ايه يا ابني الصداع؟ صداع احنا في رمضان. ايه ده؟ ايه اللي ايه يا ابني؟ ايه ده شويه؟ ايه ده شويه؟ قول لي بس عايز ايه؟ قول لي عايز ايه؟ عايزين 20 جنيه بس عشان نعلق زينه كده في العماره. ايه يا ابني انت هتعلق زينه بشكلك ده؟ وماله شكلها برنس؟ انا بص انا حتى لو خلاص خلاص يا 100 100 اي حاجه بتيجي عليا باين، ما اعرفش بتيجي عليا باين، ما اعرفش اسمها ايه. وات خلاصه ايه و100 100 ايه؟ ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ المهم يا ابني قول لي بس، انت عايز ايه دلوقتي مني عشان ما تصدعنيش؟ عايز ايه مني دلوقتي يا باشا؟ عشان بس نعلق زينه في العماره هنجوع لكم على ما نحط لكم اللمبه اللي بتنور كده، وهنحط لكم فانوس ابو 50 جنيه، احنا نزود فلوس من عندنا بس، فعايز بس 20 جنيه بسرعه بس. خد كده يا ابني، خد 20 جنيه وكل سنه طيب. يلا يلا خد 20. ايه ده انت مديهم لي خمسات؟ ينفع تحولهم لي درجات؟ يا ابني انت قاعد في البنك ال كده كده يا نجم، انا مش شاكي بس انا ولا زينه ولا بتاع، انا هروح اقعد بيهم على السايبر. وسلام يا برنس. هلا تعالى هنا هلا. يا لهوي عليا، ما خدتش بالي طلع ابن ام عبير اللي تحتينا. يا حراميه يا حراميه. الاول اديت له 20 جنيه وقلت له كل سنه وانت طيب، راح قال لي لا مش عايز العشر جنيه الزيادة. والتاني طلع ابن ام عبير وخد 20 جنيه وفلق وجري يلعب على البلاي ستيشن، ويا ريت حد علق زينة. وقالوا لك جاري يا جاري حتة سكرة دي، انت خارة يا والله خارة.